بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع الجزء الرابع لاختبار الثلاثي الأول للسنة الثانية ثانوي. كل ما يتعلق بكثيرة الحدود. بي دو إكس تساوي 2 إكس مكعب ناقص 13 إكس مربع زائد 13 إكس زائد ألفا. السؤال الأول: أين قيمة ألفا حتى يكون 2 جذر ل بي دو إكس، بمعنى حل بين الحلول. السؤال الثاني: أين جي دو إكس، علما أن بي دو إكس يساوي إكس ناقص 2 ضرب جي دو إكس، بمعنى جي دو إكس كثير حدود درجة ثانية. السؤال الثالث: حل في R معادلة بي دو إكس تساوي صفر. السؤال الرابع: حل في R مترجحة بي دو إكس أقل يساوي صفر، واستنتج دون حساب إشارة في 1954 قسمة 1962. السؤال الخامس: حل في R المتراجحة بي دو إكس قسمة إكس زائد 2 أقل يساوي صفر. السؤال السادس فيه جملة من الأسئلة مالية إلى استنتاجات. استنتج يعني انطلاقا من حل المعادلة بي دو إكس يساوي صفر، يعني استعانة بالسؤال الثالث استنتج حلول المعادلات التالية: 2 قيمة مطلقة إكس ناقص 1 مكعب ناقص 13 إي إكس ناقص 1 مربع زائد 13 إي قيمة مطلقة إكس ناقص 1 زائد 10 تساوي صفر. ثانيا 2 1 على إكس مكعب ناقص 13 1 على إكس مربع زائد 13 1 على إكس زائد 10 يساوي صفر. ثالثا 2 إكس جذر إكس ناقص 13 إكس زائد 13 جذر إكس زائد 10 يساوي صفر. ختاما 2 إكس و 6 ناقص 13 إكس و 4 زائد 13 إكس مربع زائد 10 يساوي صفر. ثم نبدو لكم معادلة وحدة، يعني وحدة من الربعة هادو اللي قاعدة طيح بكثرة سال القيمة المطلقة وسال الجذر، هادوما اللي قاعدين يطيحوا بكثرة، حنا نخدموهم كامل. ها يا جماعة السؤال الأول: تعيين قيمة ألفا حتى يكون 2 جذر ل بي دو إكس. فوالا هاي واش نقولو له هنا؟ قال 2 جذر بي دو إكس معناه في 2 واش يساوي صفر، بمعنى نعوض إكس لا باثنين. ماذا نجد؟ ماذا نجد؟ 2 في 2 مكعب ناقص 13 ضرب 2 مربع زائد 13 في 2 زائد ألفا. الألفا ماذا يساوي صفر. ودير الحساب. بون هنا عندنا 2 في 8 نبدا فيها 24 2 في 8 في 16 16. هنا عندنا 13 في 4 عندنا 26 52 ناقص 52 يمكن الاستعانة بالحاسبة. زائد ماذا 13 في 2 26 زائد ألفا ماذا تساوي صفر. حسبنا هذه واش راح نلقى؟ عندنا 16 و 26 بدا 42 ناقص 52 زائد ألفا واش تساوي صفر. 42 ناقص 52 بمعنى ناقص 10 زائد ألفا تساوي صفر. انت تقدر تستوعب الحاسبة مش محتاج تحط الديتاي هذا الكل. ألفا ماذا تساوي 10، يعني قيمة ألفا اللي تخلي 2 جذر هي 10. هذا المكان. السؤال الثاني تعيين جي دو إكس. علما أن بي دو إكس تساوي ماذا؟ إكس ناقص 2 ضرب جي دو إكس. هنا نستعملو القسمة الإقليدية، أحسن طريقة، خير من الطريقة المطلقة طول وتغلط. بي دو إكس كنقسموها على إكس ناقص 2، النتيجة راح تكون جي دو إكس. هاهي هنا يمكن الاستعانة بطريقة هورنر لتحقق مساحة النتائج. هاي النتيجة المنتظرة باستخدام طريقة هورنر. هايا هورنر واش يقولك؟ يقولك عطينا المعاملات A B C D والجذر الظاهر، هو قالك أ صغيرة بي صغيرة سي صغيرة. هاهي معامل إكس مكعب، ها المعاملات هادو 2 ناقص 13 ألفا، يعني نحيد إكس وهضر عندي 2
ناقص 13 الفا لقيناها 10. الجذر الظاهر هنا جماعة هو 2 معاكسة هذا 2. هاي هذه هي أصغر، هاي أصغر هنا هي 2. هاي 2 ضرب إكس 2 في 2 4 وجمع الجمع قداش نلقى؟ عندنا 9 ناقص 9. هذا هو البي. عندك ناقص 9 في 2 ناقص 18 اجمع ماذا تجد؟ ناقص 5. دوكا باقي صعب لا غلط. ناقص 5 في 2 ناقص 10 يتجمع قداه تلقى صفر. هاي A B C بمعنى حاصل القسمة راح تلقاه 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5. ما تلقاش هكا غلط، هكا لازم تكمل. كما على بالكم يا جماعة دوز فيديو على هادي أو قلت لكم اللي يغلط هنا في حاصل القسمة راح تسمعني داك دير فيها صفر باختصار شديد. هنا استعمل الأفكار ندير اللي قلتولك. أوكي ركز. الطريقة العادية هنا جماعة اللي قالوا لهم الأساتذة نخدمو بهرد نخدم به، واللي قالوا لهم خدمو بالمطابقة خدمو بالمطابقة، واللي قالوا دير قسمة إقليدية ديرو قسمة إقليدية. كل واحد يتبع أستاذو وهذا ما كان. هايا عندنا الطريقة العادية 2 إكس مكعب ناقص 13 إكس مربع زائد 13 إكس زائد 10 قسمة ماذا؟ إكس ناقص 2. هايا تبع تشوف. قلنا من قبل كي نقدرو نقسمو نخدم غير مع إكس بمعنى 2 إكس مكعب قسمة إكس ماذا تساوي 2 إكس مربع هكا هضرنا. هاي وقارن النتيجة هذيك مع هذه. هاي 2 إكس مربع مليحة. 2 إكس مربع في إكس في الحقيقة هي 2 إكس مكعب، حنا نكتبوها ناقص 2 إكس مكعب ونخدمو بالجمع كيما يخدم هاردر بمعنى شوف معايا زيد كمل لي الساعة 2 إكس مربع في ضرب ناقص 2 هي ناقص 4 إكس مربع تكتبها زايد. هنا كي تجي تشوف هنا كي تجي تنسق مع الطريقة تاع هورنر هنا سمو ما دار والو نحا غير لي زيكس هنا كيما قاعدين نخدمو هنا كيما قاعد يخدم هو. هاو كي تجمع انت لهنا خي هادي خي تلغاس مع هادي والغاس ناقص 13 زيدها مع 4 هو ثاني قال لك هكا ناقص 13 زائد 4 تسمى نفس الخدمة هو نحال إكس برك هذا ما كان دار والو. ناقص 13 زائد 4 داه النتيجة ناقص 9 إكس مربع وهاكا اللي في دارك هبطهم وخلاص. زائد 13 إكس زائد 10 عاود بطريقة مماثلة ناقص 9 إكس مربع قسمها على إكس النتيجة ناقص 9 إكس. وشوف هنا ديما تحقق بلي راك مليح ولا لا. ناقص 9 إكس في إكس ناقص 9 إكس مربع تكتبها زائد 9 إكس مربع ناقص 9 في ناقص 2 هي زائد 18 تكتبها ناقص 18. وجمع السلام هذا ما كان. كي تجمع هذه والغات 13 زائد ناقص 18 هاي هنا ثاني خرجت لنا 13 زائد ناقص 18 كيف النتيجة لقيناها قبيل ناقص 5 هاي ناقص 5 إكس زائد 10 هاي فاضلة هبطها ختاما هايا ناقص 5 إكس قسمها على إكس كم تساوي ناقص 5 هاي ناقص 5 تسمى راك صحيح. هنا دوك تلقى قوسين متعاكسين ناقص 5 في إكس هي ناقص 5 إكس تكتبها نتا 5 إكس ناقص 5 في ناقص 2 هي 10 تكتبها ناقص 10. كي تجمع كلش راح تلقى واش تلقى صفر بمعنى عملك صحيح. خلاص هكا تكمل بالضمير مكانش حاجة اللي تخوفك. هادي هي بيان. هادي السيت يا جماعة التذكير اللي قالوا لهم يخدموا بالمطابقة خدموا بالمطابقة داكور بمعنى هادي تفرضها أ إكس مربع زائد بي إكس زائد سي وإن شاء الله قارنوا مع العبارة الأولى وخلاص وقالوا أ بي سي وقت تلقى هادو هاد باش تحقق وديما تحقق عندك طريقة صغيرة باش تحقق من صحة النتائج تاعك. إذا جي دو إكس هنا ديما جاوب كيما سقساك هو قالك عين جي دو إكس هاي النتيجة تاعك النتيجة هاي جي دو إكس تساوي حاصل القسمة 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5 بيان. أوكي السؤال يرى حل في آر معادلة إكسير المعتادة يعني جديد مع الآخر حل في آر المعادلة
بي دي إكس تساوي ماذا؟ تساوي صفر. بي دي إكس تساوي صفر ما معناه؟ بي دي إكس تساوي صفر تكافئ إكس ناقص 2 في جي دو إكس في جي دو إكس تساوي صفر. معناتها هي إما إكس ناقص 2 يساوي صفر أو جي دو إكس يساوي صفر. إكس ناقص 2 تساوي صفر معناتها إكس تساوي 2. كملنا على هذه عفوا. جي دو إكس تساوي صفر واش معناتها؟ عطينا العبارة صح 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5 تساوي صفر. دلتا واش يساوي؟ بي مربع ناقص 4 أسي خدم بعقلك ناقص 9 مربع ملازمش تغلط ناقص 4 في 2 في ناقص 5. واش تساوي لنا هذه 81 هذه حداري ناقص طونسيون درت منها من قبل تولي زايد 2 في 5 10 في 4 40 داكور. واش تساوي؟ تساوي 48 قدا فيها 120 زد دار 121 دلتا 121 يجي دلتا ويجي 11 لأن 11 مربع تساوي 121. ساعد بالحاسبة برا في جوج حلان دلتا موجب دلتا أكبر من صفر يوجد حلان متمايزان. احسب بالواحد إكس واحد يساوي ناقص بي ناقص جدا دلتا على 2 وتولي عندنا 2 باسكو أي 2 معاكس بي ثاني تولي هو قلنا يتعكس هذا كيفاش تكتب 9 كيبعد هذا سالب نتا نكتبو موجب ناقص جذر دلتا جذر 121 هي 11 ناقص 11 نحطها طول على ضعف حداري ما فين يغلطونا هنا ثاني نحطوها توجور 2 ماشي ديما 2 هنا الضعف تاع 2 4 طونسيون 4. النتيجة 9 ناقص 11 كم؟ ناقص 2 على 4 واختزل لي الزوجي على الزوجي يولي نقسم على 2 ناقص 1 على 2 خليها هكا مليح. إكس 2 تساوي ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 واش يساوي لنا 9 نزيد لها 11 قسمة 4 20 قسمة 4 النتيجة ماذا تساوي 5. إذا مجموعة الحلول الكلية يا جماعة كاين 2 وكاين ناقص نص وكاين 5 هادو كامل يتكتبو إكس ماذا تساوي رتبها ماذا بك ناقص 1 على 2 عندي 2 وعندي 5 إكس سي بون داكور جماعة. هنا كي تحب تحقق الكرتة بفكرة هنا يا أخي الجداء الحل هنا جماعة يساوي سي على هذا على هذا يعني الجداء ناقص 5 على 2 جداء الحل هنا 5 في ناقص 1 على 2 هي ناقص 5 على 2 ياك مليح من الآخر هذا ما كان. حل في ار المتراجعة حل في ار المتراجحة بي دو إكس أقل يساوي ماذا؟ صفر. متراجحة جماعة خي قلنا متراجحة جداء جدود 3 جيم متراجحة جداء جدود باش نضمن روحك هكا. عطيني عبارة بي دو إكس بمعنى مش الأولى متساعدنيش تساعدني هذه تاع الجي. إذا إكس ناقص 2 في جي دو إكس جي دو إكس اللي هي 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5 أقل أو تساوي ماذا؟ صفر. تقدر كتحضير فقط إكس ناقص 2 نتوما هنا ديرو جداولة أنا ندير سهل باش منطولش هنايا هذا ولي يتعدم في التنين الإشارة هنا كتكون في الدرجة الأولى عكس نفس هنا عكس وهنا نفس وحدة بالدرجة هنا زايد هنا ناقص هنا زايد وسي بون. الدرجة الثانية خارج مجال الجذري النفس ديما قول نفس عندي 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5 كيف هنا ثاني ندير السهم برك باه منطولش. الحلان اللي لقينا قبيل ناقص نص ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2 ولقينا الخمسة خارج مجال الجذرين شكون اللي طبع لنا الإشارات هذا هو اللي حط لنا الإشارات خارج مجال الجذرين هكا يعني زايد وبين سهم راه تكون ناقص دكا راه دير الجدول تاعك إشارة الجداء يجب تلخيصها في جدول داكور. هاهي واش عندنا عندي هنا قيم إكس شوف باش تجي الخدمة مسطونة ديرو جدول هنا خير. وهنا يا جماعة عندي قيم إكس
ها هنا قيم إكس، نكتب الحد الأول إكس ناقص 2، الحد الثاني اللي هو هذا 2 إكس مربع ناقص 9 إكس ناقص 5، ومن بعد الجدار هذاك هو بي دي إكس تاعك، بي دي إكس. بيان، عندنا هنا ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هادو الحلول رتبهم لي كيما راهم. بعد هاك عندك ناقص نص، هنا واش تاني عندي 2 وعندي 5. عندنا 2 يا جماعة خي تعدم الأول، ها 2 تعدم الأول تعدم الجدار. عندنا ناقص نص يعدم الثاني يعدم الجدار. عندنا 5 يعدم الثاني يعدم الجدار. دوكا كيف كنقل الإشارات باش متغلطش. انت هنا يسار سالب ناقص، ها ناقص، يمينها زايد. هنا كتنقل هادو داخل الدائرتين، ناقص، ها داخل الدائرتين، خارج زايد، وخلصت هذا المكان. ناقص الزايد، ها واش عندي ناقص، ومن بعد هنا ناقص ناقص زايد، الزايد ناقص والزايد في الزايد واش تساوي زايد. سي بون. شوف حنا واش طلبنا لك، ما هو طالبنا بي دي إكس أقل يساوي 7. طالبنا بي دو إكس أقل يساوي 7. اسكو الطالب تاعي هذا كاين ولا مكانش؟ كاين. عندي سالب، حدد لي الطالب تاعي سالب انعدام، نطلع قرا لي من فوق واش نقول هنا. ناقص ما لا نهاية ماذا؟ ناقص نص، اتحاد 2 ماذا؟ 5. إذا اس فسحة راك خدمت بيه باس بدل. هنا ناقص ما لا نهاية ماذا؟ ناقص 1 على 2، زيد لها المجال 2 5 مغلق على الجهتين باسكو أطلب الانعدام. سي بون. كون جات تساوي هذه مكانش فسح لهنا المجالات، فسح كلشي. هذا المكان. سي بون. قال لك حل في ار متراجحة وحدة أخرى. شوف معايا. حل في ار المتراجحة. ما المتراجحة؟ بي دو إكس قسمة إكس زائد 2 أقل أو تساوي 7. صح؟ بالتالي الإشارة تاع بي عندك ديجا ديها منا، متزيدش تعاود الخدمة. ديها منا، الإشارة تاع إكس زائد 2 خدمها وحدك. هي بي دو إكس يا جماعة كتحضر باش تجي الخدمة واضحة، بواحد ما يقدر يسأل هاكا. السهم تاع بي دو إكس نديوه من، والسهم تاع إكس زائد 2 نعاودو نخدموه، ومن بعد نروحو نديرو الجدول تاعنا. هذا ما كان. إذا أوكي، عندنا البي الانعدام عندنا ناقص نص، وين ثاني عند 2 وعند 5. الإشارات جاوب التناوب، ناقص زايد ناقص زايد. سي بون. هذا أين ينعدم عند ناقص 2. الإشارة كيف تكون عكس نفس، هنا عكس وهنا نفس. هنا واش راح تكون ناقص وهنا واش تكون زايد. وروح دير لي الجدول تاعي، نروح دير لنا الجدول تاعنا. داكور. هاهي نديرو الجدول الكبير هنا. ركز. عندي إكس بي دي إكس عندنا ناقص ما لا نهاية. هاي يا جماعة ناقص 2 هذا خدملو بلاصتو لهنا. اسكو يجي هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. تعود تغلط كون تعود تتصل راه الجدول بكل. ناقص 2 يجي هنا، راهي بعيدة على الصفر. تجي قل من ناقص نص، أطونسيون. ناقص 2 من بعد ناقص 1 على 2 من بعد 2 من بعد 5 وزايد ما لا نهاية. إشارة بي دو إكس بعد إشارة إكس زائد 2 ومن بعد بي دو إكس قسمة إكس زائد 2. متنساش الترشيرة، متنساش الترشيرة، والبلاصة عند ناقص 2 قيمة ممنوعة. هاهي ناقص 2 تعدم المقام بمعنى تهشر. ناقص 1 على 2 يعدم بي يعدم، 2 يعدم بي يعدم، و5 يعدم بي يعدم. بيان. هاي نقل الإشارة تاعك. هاي ديما دير حسابك على الدائرة. هنا يسار ناقص نص ناقص، هاك هادي هكا ناقص، ومن بعد واش؟ هادي زايد، ومن بعد ناقص بعد زايد. صاي غنقص الإشارات. يسار ناقص 2 ناقص، ومن بعد الكل يجيو زايد. سي بون. ودير الإشارات الجدد ومنبداوش نحتاجو. شوف معايا، هنايا ناقص ناقص زايد،
ناقص الزايد ناقص الزايد في الزايد زايد ناقص الزايد ناقص والزايد في الزايد واش يساوي زايد. دوكا حنا واش طلبنا؟ ما هو طلبنا؟ أقل أو يساوي. ها الطلب تاعنا. ها الطلب تاعنا باش محتمل نكتبها. طلبنا حنا طلبنا حلول متراجحة بي دي اكس على اكس زائد 2 أقل أو تساوي صفر. إذا ها اس في 90 بلاص بلا تسميه باس واحد اس 2 اس 3 تبارك. حددنا الطالب الساعة تاعنا باش ما تنساه والو. حاجة سالبة معدومة نديروها. سالب معدوم سالب معدوم طلع قرا منا ناقص 2 حيت صام ناقص 1 على 2 زيد سالب معدوم 2 5 داكور. سالب أو معدوم إذا هاي. إذا اس 90 واش تساوي لنا؟ ناقص 2 ناقص 1 على 2 اتحاد عندي 2 5 فوالا داكور. دوكا استنتاج حلول المعادلات. استنتاج حلول المعادلات. كنت فهم معادلة كلشي راه شي ساهلة. هنا المعادلة الأولى قيمة مطلقة إكس ناقص واحد مكعب ناقص 13 إكس ناقص واحد مربع زائد 13 قيمة مطلقة إكس ناقص واحد زائد 10 ماذا تساوي؟ صفر. عبالك هنا واش داير؟ هادي واش علاقتها؟ كيقولك استنتج ما قالكش حسب لي. هي عندها علاقة بالسؤال الثالث هذا. عندها علاقة بالبي بهذا. واش دار هو؟ ولات المعادلة هادي ولات المعادلة هكا. ها واش دار؟ هذا يعني كان إكس قبيل كان إكس هنا كاين 2 ولي فاصي سالبي 2. هنا كانت عندنا إكس مكعب وواحد في بلاصتها قيمة مطلقة. دونك نتا واش دير تحويل متغير. تحويل متغير. قول له نضع مثلا إيكغيك واش تساوي قيمة مطلقة إكس ناقص واحد. نجد المعادلة السابقة. وشو المعادلة السابقة؟ 2 إيكغيك مكعب ناقص 13 إيكغيك مربع زائد 13 إيكغيك زائد 10 ماذا تساوي صفر. هذه كان عندك الحلول صحة ديجا. الحلول صحة واش هما؟ ناقص نص 2 5. قال حسب السؤال الثالث اس خلينا إيكغيك الأول ناقص نص ومن بعد 2 ومن بعد واش 5. خلاص هذا ما كان. اش فيها ناقص نص و2 و5. قال هنا حسب السؤال الثالث إيكغيك الأول واش قلنا؟ ناقص نص إيكغيك الثاني 2 إيكغيك 3 واش يساوي 5. خلاص دوكا نرجعو للعبارة اللي عاودتنا. عاود رجع لهادي. هادو لي زيكغيك أنا قلت لك قال لي زيكس. دونك نتا واش اللي دير؟ واش دير؟ دوكا هنا الإيكغيك تاعك هو قيمة مطلقة إكس ناقص واحد. اكتب قيمة مطلقة إكس ناقص واحد تساويها 5. كمل لي الحل. قيمة مطلقة إكس ناقص واحد تساويها 2. كمل لي الحل. هنا قيمة مطلقة إكس ناقص واحد تساوي ناقص نص وكمل لي. نبداو بالساهلة فيهم. هادي الساهلة فيهم هي هادي مستحيل. علاه؟ لأن القيمة المطلقة تاع إكس ناقص واحد راهي أكبر تساوي واش؟ صفر. وهذا واش بيه؟ هو سالب. تسمى ما فيهاش حل. هادي ما فيهاش هضرة خلاص. دونك هنا نوليو لهادي. القيمة المطلقة جماعة خيط تسميها زايد يا ناقص. نتا باه ما نطولش الحل واش تقول لي؟ تقول لي هاك يا إما إكس ناقص واحد تفهم 5 يا إما إكس ناقص واحد تفهم ناقص 5. ما حبيتش نحط لما إكس ناقص واحد أكبر يساوي لما إكس ناقص واحد أقل يساوي باه ما نطولش. داكور أوكي. واش معناتها؟ معناتها إكس يساوي ناقص واحد نقولو 5 زائد واحد كم تساوي 6 ناقص 5 زائد واحد كم تساوي ناقص 4. أنا ديجا لقيت زوج حلول. زيد هضرنا على هذا بطريقة مماثلة. إكس ناقص واحد يا إما يساوي 2 إكس ناقص واحد يساوي ناقص 2. ما معناه؟ إكس واش يساوي؟ واحد زائد 2 كم 3
إكس واش يساوي ناقص 2 زائد 1 كم يساوي ناقص 1. هنا لقيت زوج حلول. تسمى ما هي مجموعة الحلول الكلية؟ تقول له أنت هاي اس 1 بدل الاسم واش يساوي؟ رتب له الحلول قال ناقص 4 ومن بعد واش ناقص 1 ومن بعد 3 ومن بعد 6. إلا كان فهمت هاد المثال هذا تلقى الآخرين بسهولة سهلة. داكور. بنفس الطريقة هما 3 سنتجنا الآخرين. شوف واش تحط في تحويل المتغير تاعك وفرات. داكور. هاي هي الخط. دوكا المعادلة هادي يا جماعة شوف 1 على إكس مكعب نضربها في 2 يتسمح حسبك ناقص 13 في 1 على إكس مربع زائد 13 في 1 على إكس زائد 10 تساوي 0. ما هو تحويل المتغير هنا حيث الشرط هنا الشرط وش هو إكس يختلف عن 0 بس كل معادلة عندها معنى. قال نضع إيكغيك وش يساوي 1 على إكس. كي تحط إيكغيك يساوي 1 على إكس وش راح تلقى؟ نجد المعادلة السابقة. المعادلة السابقة وش هي؟ 2 إيكغيك مكعب ناقص 13 إيكغيك مربع زائد 13 إيكغيك زائد 10 تساوي ماذا؟ 0. وجدنا سابقا حسب السؤال الثالث نفس الهضرة بعد لقينا إيكغيك الأول هو إيكغيك الثاني هو إيكغيك الثالث ومن بعد ترجع للتحويل تاعك. نرجعو للتحويل تاعنا واش نقول هنا عيود تحط قيمة مطلقة لإكس وتكمل واش تكتب لي؟ اكتب لي 1 على إكس اكتب لي 1 على إكس هذا مثال هذا مثال فقط. هاي هنا دوكا واش نكتب أنا؟ نكتب 1 على إكس يساوي 5 1 على إكس يساويها 2 1 على إكس يساويها ناقص 1 على 2 وخرج لنا الإكس تاعنا. اقلب برك مقلوب هذا يساوي مقلوب هذا بمعنى هنا إكس يساوي 1 على 5 هنا إكس يساوي 1 على 2 وهنا إكس يساوي ناقص 2 2 على ناقص 1 بمعنى ناقص 2. إذا إس هنا ماذا تساوي؟ إس 2 ماذا تساوي؟ إس 2 واش تساوي لنا؟ نرتبوهم عندك ناقص 2 وعندي 1 على 5 وعندي 1 على 2 سي بون. طيب هات المعادلة الأخرى راه زدنا هادي تاع هادي كنلقى بزاف 2 إكس جذر إكس 2 إكس جذر إكس ركز ناقص 13 إكس زائد 13 جذر إكس زائد 10 ماذا تساوي 0. شوف كي تجي تقارن لهنا واش داير هو شفت هذا المعادلة 13 فيه مضروب في جذر إكس هنا 13 فيه مضروب في إكس تسمى واش داير هو هنا أو عوض إكس بجذر إكس واش ندير أنا هنا غير نضع ركز نضع إيكغيك يساوي جذر إكس نضع إيكغيك يساوي جذر إكس فيكون كي تربع إيكغيك مربع واش يساوي لنا جذر إكس مربع بمعنى إكس حيث الشرط هنا الشرط إكس أكبر يساوي واش؟ 0. متنساش هذا. هيا تصبح المعادلة عوض لي هضر معايا غير بالإيكغيك دوك بتعويض نجد نحسبوها بالتفاصيل باش تفهمو. هيا روح 2 إكس ناحية تعوضها بإيكغيك مربع هاني درت جوج وجذر إكس ناحية عوضها لي بإيكغيك في إيكغيك نكمل ناقص 13 ناحية لينا إكس عوضها بإيكغيك مربع أوكي زائد 13 جذر إكس عوضها بإيكغيك ومن بعد زائد 10 فوالا واش تساوي 0 سي بون 2 إيكغيك مكعب ناقص 13 إيكغيك مربع زائد 13 إيكغيك زائد 10 تساوي ماذا؟ 0. هذه المعادلة السابقة حسب السؤال الثالث كيف تقول له لقينا إيكغيك الأول هو الثاني هو الثالث هو ومن بعد رجع للتحويل تاعك دوكا عيود تكتب 1 على إكس يساوي إكس بجذر إكس يساوي نورمالمون دوكا كنتحفظوها داكور. هاهي اتونسيون متنساش إكس بور يساوي 0 راه تولي إكس في قلها ها جذر إكس جذر إكس نبداو بالسهلة هادي مستحيل مستحيل علاه لأن جذر إكس أكبر يساوي 0 هذا موجب معدوم محال يساوي حاجة سالبة امبوسيبل ما تربعش كيك برك بلا فهمها ما نقبلوهاش هذه ما تقبلش. هاي
دوكا انت باغي تلقى اكس واش دير 4 نربع ماذا نجد؟ نجد اكس تساوي 25. هنا نربع نجد اكس واش تساوي 4. اذا مجموعة الحلول هنا ماذا تساوي؟ تساوي 4 واش ثاني 25. هذا ما كان مقبول في زوج. بيان زيدنا المعادلة الأخرى. المعادلة الأخيرة عندنا 2 إكس أس 6 ناقص 13 إكس أس 4 زائد 13 إكس مربع زائد 10 تساوي ماذا؟ صفر. بيان هاهي فيها ولا واش دار؟ راه تا ديما الحد الآخر باش يجيك الأمر ساهل خلاص. هنا واش دار هو؟ أو نحل إكس هذيك حط في بلاصتها إكس مربع بدات لك المعادلة هاكا وقال لك استنتجوها. إذا حنا واش نقولولو؟ قال نضع Y يساوي إكس مربع. تصبح المعادلة كيف تصبح المعادلة؟ تولي 2 Y مكعب ناقص 13 Y مربع زائد 13 Y زائد 10 تساوي ماذا؟ صفر. كتعطي Y يساوي إكس مربع واش تفهم من هذه نتا؟ خير إكس مربع هنا علما أن إكس مربع خير أكبر يساوي صفر. إذن Y راهو أكبر يساوي صفر. داكوغ. هاي حسب السؤال الثالث ها واش لقينا. دوكا نرجع ها واش هو الإيكغيك ساكن سميتو إكس مربع. هاهي إكس مربع. دوكا قولي هنا واش ندير. نكتب هنا إكس مربع يساوي 5 إكس مربع يساوي 2 إكس مربع يساوي نص. نبداو بهذه اللي سهلة هذه محال مستحيل. معناه لأن إكس مربع أكبر يساوي صفر ما تقدرش تجدر. كون تجدر تفرحها سيمون مكانش راكم تربعو تلقى سالب امبوسيبل. هنا ما معناه معناتها يا إما إكس يساوي جذر 5 يا إما إكس يساوي ناقص جذر 5. ساعات الولاد ينساو الناقص هذه. أعطيني رقم نربعو نلقاه 5 يا جذر 5 يا ناقص جذر 5. أطونسيون هنا يا إما إكس يساوي جذر 2 يا إما إكس يساوي ناقص جذر 2 وكتبلو الأس تاعو خلاص وتدي علامتك. هذا ما كان. هذه أس 4 واش تساوي لي؟ ناقص جذر 5 ناقص جذر 2 جذر 2 جذر 5. سي بون. هاو في كثيرات الحدود ريفيزيو على هذا برك إن شاء الله. راك ما عندكش واش تخاف بديت كلشي. هذا نسينا ما جاوبناش عليه هضرت عليه في الفيديو تاع كثيرات الحدود. هذا حسبوا لي 1954 على 1962 بالحاسبة بالكالكولاتريس قداش تخرج وشوفها في الجدول. مثلا هنا قداش تخرج مثلا صفر فاصل. روح شوف انت بي صفر فاصل واش من مجال ينتمي وعي لي الإشارة ما تحسب لي ما والو. هذا ما سي بون. نتوقفوا هنا نلتقي الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.